الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. أما بعد فإن الحديث كتاب الله وأهدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور وشر محدثاتها وكل بدعة وكل ضلالة في النار. جزاء من البخاري على فضيلة الشيخ محمد السكري حفظه الله تعالى عن الشيخ أمير المؤمنين في الحديث محمد الدوسري عن الشيخ الجليل المحدث السكري الكرامي عن الشيخ الشهير أحمد المحدث السهري عن الشيخ محمد الأنصاري عن الشيخ العارف الله عليه المدني. قرأنا جزاء من البخاري على فضيلة الشيخ محمد رحمه الله تعالى عن الشيخ أحمد الأنصاري عن الشيخ سيد حسين المدني. قرأنا جزاء من البخاري على فضيلة الشيخ المرشد حفظه الله تعالى عن الشيخ أحمد الأنصاري عن الشيخ سيد حسين المدني عن الشيخ حسن الدوسري عن الشيخ محمد بن سلام قاسم الأنصاري عن الشيخ عبد المني مولانا الشيخ محمد السهروي عن العلامة الشيخ عزيز حجة الإسلام الشيخ الله الطالوي قال أخبرنا الطاهر بن إبراهيم المدني عن والده الشيخ قال أحمد الحشاشي قال أخبرنا أبو طاهر محمد طاهر بن إبراهيم المدني عن والده الشيخ قال الشيخ الحشاشي قال الشيخ عبد القدوس الشناوي قال الشيخ محمد الرحمني عن الشيخ زكريا يحيى الأنصاري قال الشيخ الحافظ شهاب بن علي بن عبد الرسلاني عن الشيخ إبراهيم أحمد التيمي عن الشيخ عباس بن طالب الحجاري عن الشيخ بن الحبابيدي عن الشيخ عبد الرحمن بن عيسى الهرسي عن الشيخ عباد بن مظفر الدردي عن الشيخ عبد الله بن السرسي عن أبي عبد الله محمد الفرقي عن الأميرين في الحديث الشيخ عبد الله بن إسماعيل بن مدرس البخاري رحمه الله تعالى. اللهم فعلنا به وبهم أجمعين آمين يا العالمين. قال باب قول الله تعالى خلقنا تعملون لا كل شيء خلقناه وللمصلين خلقتم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي النهار حقيقة الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الأمر تبارك الله رب العالمين. قال إن تبين الله من الأمر قوله ألا له الأمر وصبر صلى الله عليه وسلم الإيمان عملا. وقال بن هريرة رضي الله عنهما إلى النبي صلى الله عليه وسلم الأعمال أفضل. قال إيمان بالله وجهاد سبيله قال جزاء بما كان يعملون. وقال وقال سلمي صلى الله عليه وسلم ونبرنا برجال الأمر عملنا بها الجنة ورفع بالإيمان بالله والصلاة وإيتاء الزكاة فجعل له عملا.